أيها الناس اسمعوا وعوا إنه من عاش مات ومن مات فات وكل ما هو آت ليل داج ونهار ساج وسماء ذات أبراج ونجوم تزهر وبحار تزخر وجبال مرسات وأرض مدحات وأنهار مجرات إن في السماء لخبرا وإن في الأرض لعبرا ما بال الناس يذهبون ولا يرجعون أرزوا فأقاموا أم تركوا فناموا يا معشر أياد أين الآباء والأجداد وأين الفراعنة الشداد ألم يكونوا أكثر منكم مالا وأطول آجالا طحنهم الدهر بكلكله ومزقهم بتطاوله في الذاهبين الأولين من القرون لنا بصائر لما رأيت مواردا للموت ليس لها مصادر ورأيت قومي نحوها يسعى الأصاغر والأكابر لا يرجع الماضي إلي ولا من الباقين غابر أيقنت أني لا محالة حيث صار القوم صائر.